السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم اخواني الكرام؟ ان شاء الله تكونوا بخير وسلامة. ان شاء الله اليوم بدنا نتعلم كيف طريقة جديدة، يعني برضو انا بعتبرها من المهارات الفنية، وهي كمان من التعديل على المحركات، وبتسهل علينا الشغل والعمل. وكمان اذا احنا مثلا ما يعني بنقدر نعتبر هاي الطريقة يعني بديل للتوازي، لكن هاي الطريقة بتكون محصورة في المحركات، في بعض المحركات وليس في جميع المحركات، طبعا على حسب قدرة المحرك. الآن نعم، والطريقة هي طبعا تحويل اللف على اساس، او تعديل على اللف على اساس انه احنا كمان نقلل من قطر السلك، نشتغل بعدد اسلاك اقل، او نشتغل بسماكة اقل، على اساس انه تريحنا احنا في الشغل وتكون اريح لنا يعني في العمل. طبعا زي ما حكيت انا، هاي بنقدر نعتبرها بديل للتوازي في بعض المحركات وليس في جميع المحركات. طبعا انا عندي هذا المحرك، خلوني بس اطفي الفلاش على اساس اللوحة تكون واضحة. الان الجهد للمحرك 220 او 230 400 فولت، يعني 230 على الدلتا و400 على الستار. لاحظوا هنا فوق مكتوب مرسوم دلتا، وهنا مرسوم ستار. شرط هاي الطريقة طبعا انه تكون الجهد 220 380 230 400، يعني شرط هاي الطريقة انها تكون بهذا الشكل، ما تكون 380 660، لانه احنا بدنا نحول هذا الجهد الى 380 660 فولت. اذا طريقتنا اليوم هي تحويل جهد المحرك من 220 380 الى 380 على الدلتا، 660 على الستار، على اساس يعني انه احنا نقدر نقلل السلك بهاي الطريقة. والان بنشوف كيف. طبعا المحرك عندي بياناته كالتالي. خطوته، هذا المحرك تأثيري طبعا، يعني انا الان هذا المحرك اجاني لف اصلي، ما عنده مشكلة، ما حدا اشتكى منه، زبون ما اشتكى منه. الان انا ما بدي اعدله الى حقيقي. هاي هي فكرتي كنت في الفيديوهات اللي هي تعديل الاقطاب الحقيقية. اجاك محرك ما في عليه شكوى، قايم بحمله، تأثيري، لفه تأثيري زي ما هو. والان انا هذا اللي بدي اعمله. الان هذا المحرك جاني تأثيري، وانا بدي الفه تأثيري زي ما هو، ما عندي مشاكل. طيب الآن هذا المحرك 36 مجرى، خطوته 8 10 12. طبعا القدرة 3 حصان، القدرة 3 حصان. عدد اللفات 45 لفة لكل ملف زي ما انتم شايفين. ملفوف بسلكين 7 مجوز، ملفوف بسلكين 7، والتوصيل الخارجي ستار طبعا، والداخلي توالي. الداخلي توصيله نهاية في بداية، والخارجي توصيله ستار. وزي ما حكينا راح نلفه ونعدله احنا من 220 380 الى 660 الى 380 660. طبعا الطريقة سهلة وبسيطة، ما في اي مشاكل. احنا لازم نفهم شغلة، الفرق بين ال 220 3 فاز وال 380 الثلاث فاز، طبعا الفرق بينهم هو جذر الثلاث فقط. هذا اللي احنا بدنا نفهمه. يعني احنا عشان نوصل من 380 ل 220 في الثلاث فاز، بنقسم ال 380 على جذر الثلاث، وعشان نوصل من 220 ل 380 نضرب ال 220 في جذر الثلاث. هاي هي طبعا جذر الثلاث يعني زي ما انتم عارفين بيساوي 1.732. هذا هو جذر الثلاث.
الآن طبعا أنا بشتغل بهاي الطريقة، بشتغلها بطريقتين يعني، وكنت أنا عرضت طريقتي قبل هالمرة، لكن هاي المرة حبيت أعرض الطريقة هاي. قد تكون معروفة لكم، لأنه أنا ما عرضتها قبل هالمرة. طيب الآن احنا اللي بنعمله شو بنعمل؟ الآن احنا بدنا نحول من 220 مثلا 380 إلى 380 660. الآن احنا بدنا نحول من 220 380 إلى 380 660، يعني بدنا نرتفع في الفولت، بدنا نرتفع في الفولت. إذا بنضرب الفولت الأصلي نضربه في جذر الثلاث. إذا نضرب الفولت الأصلي في جذر الثلاث. إذا إحنا الآن على أساس إحنا اللي بيتحكم أو اللي بيحدد لنا قيمة الفولت أو الجهد للمحرك هو عدد اللفات. إذا إحنا بنضرب عدد اللفات ضرب جذر الثلاث، عدد اللفات ضرب جذر الثلاث. طبعا وفي المقابل بنقسم مساحة مقطع السلك على جذر الثلاث. طيب خلونا ننتقل إلى الحاسبة، بس لكن نفهمها أو نحفظها. إذا بدنا نرتفع في الفولت بدنا نضرب عدد اللفات في جذر الثلاث، لأنه المسؤول عن عدد اللفات، اللي المسؤول عن الفولت هو عدد اللفات، فبالتالي راح نضرب الفولت أو الجهد في عدد اللفات. وطبعا بنقسم مساحة مقطع السلك على جذر الثلاث. وطبعا إذا إحنا بدنا نحول العكس، بدنا ننزل الجهد، كان عندنا المحرك 380 660 بدنا ننزله ل 220 380، بدنا نقسم عدد اللفات على جذر الثلاث، وبالتالي بنرفع قطر السلك نضربه مساحة المقطع نضربها في جذر الثلاث. خلونا ننتقل إلى الحاسبة وبرجع لكم. طيب والآن احنا نحسب عندنا عدد اللفات زي ما حكينا، على أساس بدنا نرفع الفولت بدنا نضرب عدد اللفات في جذر الثلاث. عندنا عدد اللفات قلنا 45 لفة ضرب جذر الثلاث، حكينا هو 1.732 تساوي 77 9 بالعشرة، يعني 9 يعني 8 يعني 78 لفة، 78 لفة. طيب الآن بدنا عندنا سلكين احنا 7، لكن انا بدي اورجيكم كيف نحسب مساحة المقطع على السريع. 7 او 3.5 تقسيم، يعني نص القطر 3.5 ضرب نصف القطر اللي هو 3.5 تساوي ضرب 3 و14%. الآن هاي مساحة المقطع لسلك 7. طبعا احنا عندنا سلكين 7، بيطلع عنا ضرب 2 بيطلع عنا 76 93. طبعا هاي الآن بنقسمها على جذر الثلاث اللي هي مساحة المقطع الكلية، نقسمها على جذر الثلاث. بيطلع عنا 44. الآن بنشوف شو القطر اللي هو مساحة مقطعه سلك 44. الآن ننتقل إلى المحرك. طيب خلونا نحول بقانون تحويل المساحة إلى القطر. خليني بس أورجيكم إياها. طبعا تقدر ترجع للجدول، أنت حكينا إنه مساحة المقطع الجديدة عندنا 44، بتقدر ترجع أنت لأحد الجداول أو بتحسبها بالطريقة التالية على القانون اللي أنا نزلت في فيديو سابقا، اللي هو 2 ضرب مساحة المقطع تقسيم 3 و14% الكل تحت الجذر. طبعا بنحسب احنا مساحة المقطع 44 بنقسمها على 3 و14% تساوي عنا 14. الآن بنحط هاي 14 تحت الجذر تساوي 3 و7 بالعشرة. الآن بنضربها في 2 وتساوي 7 و4 بالعشرة، يعني 7.5. إذا احنا عنا قطر السلك الجديد 7.5 قطر السلك الجديد. او بتشوف انت جدول وبتطلع بتشوف اي قطر سلك هو مساحته 44. نرجع ان شاء الله للمحرك. طيب والان زي ما شفنا وزي ما حسبنا العدد الجديد اللي عندنا 78 لفة
للملف بسلك 7.5 ديزيم. هذا هو البيانات الجديدة للمحرك، بحيث انه الفولت راح يصير 380 660. طبعا هون ما في تأثير. احنا اذا بدنا نحول هاي التحويلة، طبعا احنا الافضل انه نسأل الزبون اذا كان بيشغل المحرك على انفرتر او اي شيء، لكن هذا المحرك ما بيشتغل على انفرتر، معروف يعني بالنسبة لنا ما بيشتغل على انفرتر، بيشتغل على 380 عادي مباشرة، فبنقدر احنا نحول هذا التحويل. اما اذا كان بيشتغل على انفرتر والانفرتر بحول ل 3 فاز 220، طبعا ما بنجح عليه هذا التوصيل، لازم نخليه زي ما هو، ما نغيره، لانه طبعا راح يحترق بهذيك الحالة. فالان احنا هي قدرنا نحوله الحمد لله ونشتغل عليه. طبعا انا طريقتي كانت انا وهيك بشتغل، وانا هيك راح اشتغل هذا المحرك. طبعا انا بس حبيت اورجيكم الطريقة بالقانون. طبعا هاي القانون بس عشان اذكركم فيه انا، اللي هو 2 ضرب مساحة المقطع على الباي 3.14% تحت الجذر كله، اللي هو هذا قانون تحويل مساحة المقطع إلى القطر، وشرحناه في فيديو سابق. طبعا أنا طريقتي أنا بحط دبل عدد اللفات، وبحط نص مساحة المقطع، وبشتغل. وأنا طول عمري بشتغل على هاي الطريقة وما عندي مشاكل فيها الحمد لله رب العالمين. وأنا صورتها ونزلتها في فيديو سابق، لكن حبيت إنه أنا أصوركم الطريقة بالقانون لأني ما صورتها من قبل، هاي أول مرة بصورها بالقانون. وإن شاء الله إنكم تستفيدوا من هاي المعلومات. ولا تنسوا زي ما بوصيكم دائما وبوصي نفسي، صلواتكم الخمسة، والإكثار من ذكر الله سبحانه وتعالى، والإكثار من الاستغفار، والإكثار من الصلاة على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ودمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.